Bonjour et soyez les bienvenus. اليوم راح نبدا لكم السنة الثانية متوسط. طبعا نشوفوا قبل بداية الدروس راح نشوفوا محتوى الكتاب. كاين أمهات بزاف اللي يحبوا يعرفوا واش رايحين يدرسوا ولادهم في هذا العام. Alors عندنا في لو مانيوال هذا كومبرون 3 بروجي، فيه 3 مشاريع. المشروع الأول فيه 3 سيكونس، المشروع الثاني كيف فيه 3 سيكونس، المشروع الثالث فيه غير 2 سيكونس. نشوفوا نبداو اولا بلو بروجي 1 سيكونس 1. شوفوا المحور الاول واش فيه. عندنا انتري دون لو موند دو ميرفيو، رايحين نشوفوا القصه لو كونت. الوغ عندنا دي سوبور تكست، يعني نصوص موجوده في الكتاب، لازم الطفل يقراها ويطلع عليها. النص الاول هو لا فاش اي لو شيان، البقره والكلب. c'est un conte arabe، قصه عربيه. عندنا ان بوشرون اونيت، الحطاب الشريف، هو ناتا دابخي ناتا كابوتو. وعندنا لو troisième texte اللي هو لو بوتي غارسون اي لا سورسيير، الطفل الصغير والساحره. هذه تاع ايمانويل لو بوتي. بالنسبه للدروس المتعلقه بالقواعد والنحو والصرف، نشوفوا واش عندنا في المحور الاول. راح ندرسوا لي فورمول دوفيرتور دان كونت، يعني البدايه ولا الجمله التمهيديه تاع القصه، يعني لا سيتوياسيون انيسيال ولا الجمله الاستفتاحيه، يعني اللي نبداو بها القصه. ثانيا ندرسوا لا فامي دي مو، عائله الكلمات. les compléments circonstanciels des temps, du temps, de lieu et de manière. يعني ندرسوا المفعول الزماني والمكان والكيفي. عندنا l'imparfait de l'indicatif، عندنا l'imparfait de l'indicatif des verbes on, c'est, j'ai, y et y. يعني الأفعال، الحالات الخاصة في الأفعال المنتهية بسي وجي، يي ويي في l'imparfait. نشوفوا لا سيكونس من بعد في نهاية المحور. c'est on va apprendre à produire le début d'une histoire. نتعلموا كيفية كتابة مقدمة القصة. le début يعني la situation initiale. نشوفوا لا سيكونس 2 المحور الثاني واش ندرسوا فيه. راح ندرسوا لا سويت، يعني لا سويت تاع القصه. هنا درسنا المقدمه، هنا ندرسوا التكمله يعني لو ديفلوبمون باستخدام توتاكو. بون لي تكست عندنا لا في دو بيشور، بنت الحطاب، كونت بوبولير رومان، يعني قصه شعبيه رومانيه. عندنا ان نوم مالونيت، رجل غير شريف، دابخي ناتا كابولو. وعندنا لي دو سور اي لي في، يعني الاخوات الاختين الاثنتين والجنيات، دابخي شارل بيرو. alors عندنا القواعد والصرف، لا conjugaison, la grammaire et le vocabulaire. عندنا les mots et les expressions qui indiquent la suite d'un conte، يعني كلمات والتعابير التي تدل على تكملة القصة، يعني على الجزء الثاني اللي هو صلب الموضوع. عندنا le vocabulaire du merveilleux، الكلمات الخاصة بالميرفيو، l'adjectif qualificatif صفة، le complément du nom الاسم المكمل. وعندنا le passé simple هو نوع من الأزمنة، les verbes du premier groupe et du deuxième groupe. في la fin عندنا l'accord de l'adjectif qualificatif، يعني التغيرات التي يجب إحداثها في الصفات. عندنا في نهاية المشروع produire la suite d'une histoire، هنا نكتب تكملة تاع القصة. La dernière séquence عندنا c'est ainsi que، كلمة c'est ainsi que هذه
تدل. هذه c'est une formule. هذه c'est la formule de clôture يعني ختام القصة، نهاية القصة. رايحين نستعملوا هذه الكلمة وبعض الكلمات الأخرى رايحين ندرسوهم هنا. عندنا النصوص لو بيشور et sa femme، الحطاب وزوجته، كونت d'Algérie، قصة جزائرية. عندها لونجا لا في دو روا، لونجا بنت الملك ولا بنت السلطان. extrait de conte d'Algérie، مستخلص من قصص الجزائر. وعندنا لو رونار et لو ليون، الثعلب والأسد. d'après Jean Muset et Gérard Franquil. بالنسبة la grammaire, l'orthographe et la conjugaison عندنا les formules de clôture du conte يعني الجمل التي نستعملها لختام القصة. عندنا les substituts lexicaux البدائل النحوية. وعندنا les substituts grammaticaux يعني البدائل تاع القواعد. لو باسي سامبل، حين نزيدو نعاودو لو باسي سامبل ولكن المرة هذه لي فيرب دو تروازيام جروب بلوس اتر اي افوار. هنا شفنا المجموعة الأولى والثانية، هنا رايحين نشوفو المجموعة الثالثة. في نهاية المشروع عندنا لي زوموفون غراماتيكو. لي زوموفون غراماتيكو هي مجموعة كلمات تنطق بنفس الطريقة لكن في الكتابة والمعنى تختلف. في نهاية المشروع la tâche finale, on va apprendre à produire la fin d'un conte et jouer l'histoire. يعني في آخر المحور ولا المشروع رايحين نكتبوا نهاية القصة، وفي الأخير خلاص رايحين نكتبوا القصة كاملة. لماذا؟ لأننا مرينا بثلاث مراحل. المرحلة الأولى هي la situation initiale، ومن بعد عندنا la suite، وعندنا la situation finale. et jouer l'histoire، ثم لعب أدوار القصة. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.